تولد الشيخ الملقب بشيخ الهند بمدينة مريبي سنة 68 و200 وألف من الهجرة. إن شيخ الهند رحمه الله تعالى قد تلقى العلوم الابتدائية ثم قرأ الحديث النبوي على الإمام الكبير الشيخ محمد مؤسس دار العلوم بدوبة، ثم صار شيخ الحديث ولم يزل يدرس فيها إلى 44 سنة. قد بذل شيخ الهند جهوده المغنية في مهنة التدريس، فقد بلغ من تلامذته العالم الكبير الشيخ محمد أشرف علي التهاني، والعلامة أنور شاه الكشميري، والعلامة مناط الأصل الكيلاني، والشيخ حسين أحمد المدني، والغزاة الآخرون الذين لعبوا دورا مهما في تحقيق توجيهات النبي سيد ولد آدم صلى الله عليه وسلم، وكانت لهم مواقف حاسمة في استعمال البريطاني. هذا الرجل البارع الذي قاد العلماء والمستفيدين ناظر ضد الاستعمار، ناظر ضد الاستعمار البغيض ابتغاء لوجه الله الكريم. هذا هو الإمام الرباني، إمام الحرية والاستقلال، إمام التحرير بلاد الهند من براءة الإنجليز ورسائلهم ومكرهم وخداعهم. هذا هو الإمام الرباني الذي كان يعلم المدرسة درس التوحيد ودرس السنن النبوي الشريف ضد الحاقدين على الإسلام. هذا هو الرجل البارع الذي كان نموذج الجيل الأول الإسلامي، الصحابة الكرام الذين كانوا أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانه سيماهم في وجوههم من أثر السجود. أيها المسلمون،